بونسوار ميزامي الزول في الاواني، مرحبا بكم في اوسيون ماسيفا. اليوم جيتكم بوصفه اللي هي ان ديسير تاع البونتي من اروع ما يكون. سي ان فري ديليس كيما راكم تشوفوا في لي فوتو. فيه اون كوش تاع لو بيسكوي اللي يطيب في الفور، عندنا بونتي اللي بالنسبه لا نوا د كوكو اي لا غاناش اللي فيها لا كريم فريش اي دو شوكولا نوار. كما راكم تشوفوا هنايا في لي زانغريديون واش نحتاجو. عندنا 4 حبات بيض. بون على حسب لو مول، انا لو مول ديالي فيه قسطو فيه 35 سنتيمتر 35 سنتيم على 35 sur 30 35 على 30. انايا يجوني فيه 4 حبات بيض، زدت له نص كاس حليب، 4 كاس سكر، نص كاس زيت اي كاس تاع الفارينه الى ان باكي دو لوفور شيميك. نسحقوا مغرف كبيره تاع كاكاو ناغر، هذاك المر الفونسي على جال باش يمدلي لا كولور اي لو كلير توجور في المره لو كلير باش يعطينا تاني لو غو. فوالا باسكو ما فيهش دي زيكستري تو باش يعطينا البنه. نبداو بسم الله في الريسيبيون اللي عندها كوم توجور لو باتور، اللي ما عندهاش تقدر بالفوي، تقدر يعني ال بو سون باسي تستغنى يعني تفوت هاد ليتاب، دير بالفوي مانيوال نورمال. انا يعني برك كنت مشغوله درتو في البيتران تاع باش نغاول. درت 4 حبات بيض ديالي داخل لو ريسيبيون، زدت 4 كاس سكر، درتهم يتخلطوا. من بعد نتوما يعني جوست تشوفوه برك هكذا تكلير سا سي بون. تزيدوا له نص كاس تاع الزيت، تزيدوا ثاني تخلطوه. من بعد ما تخلط الزيت مع البيض والسكر، نزيدو نص كاس تاع الحليب، شفتو حتى وين يولي هكذا كلاغ يتبدل لونو. ممكن تخلطوه بالفوي، ما عرفه نخدمو هنا بيدي نورمال وهكذا يخرج لي فلو كلاغ. لا غاز برك يعني هنايا كنت مشغوله حاجه باش نغاول. من بعد نزيدو مغرف كبيره تاع لو كاكاو ناغر، هذاك الكحل المر قلت لكم عجل باش يمدلنا لا كولور. مغرف كبيره، ونزيدو مغرف كبيره تاع لو كلير. كاين لو فونسي كاين لو كلير فيه الريحه ريحته مليحه، يعني البنه اوسي متبان من البنه. هاوليك لو كلير يعني اون تو سي زوج مغارف دو كويير، اون كويير تاع لو ناغ اي لوطر تاع لو كلير. نزيدو ان باكي هادو ماسي النواشف دوكا مع الاخر. نزيدو ان باكي دو لوفور شيميك فوالا. ونزيدو كاس معمر تاع الفارينه. لازم يجينا لو ميلونج شويه خفيف، ما يجيناش ثقيل باش ما يجيناش معجن مع البونتي هذاك، ونطيحو سوا باسكو الا درناه ثقيل لو بيسكوي نديروه ثقيل ونزيدو البونتي شغل يجينا بزاف ثقيل. فوالا بون كيما راكم تشوفوا هنايا هاوليك هاي لا تيكستور تاعو، القوام ديالو يجينا هكذا، يجينا خفيف. بيان سور نديرو السنيوه ديالنا نيطاليو، نديرو لها نيطاليو لها لاخر بون اللي عندها البابي فيلم الا تلصق السنيوه ديالها، ولا سينو كيما انايا درت لها بون ما كيغي ما تلصقش مي هكذا باش نحي الشك. درت لها شويه زيت مع شويه فارينه كيما راكم تشوفوا. درت لو ليكيد هذاك لداخل. اي بيان سور لازم نشعلوا لو فور ديالنا كي نديروا هاد الحوايج كامل اللي حاجه اللي طيب في الفوق. من قبل ما نبداو
ديما نشعلوا لو فور ديالنا يكون لازم سخون، لازم يكون سخون من قبل. دايوغ ما طوليش في الطياب يا ربي، 10 مينوت ما طوليش كامل في الطياب، باسكو شعلت نص ساعه من قبل وانا شاعله لو فور. اوليك نديروه داخل السنيوه ونديرو نوطخ بسكوي لداخل يطيب. انا كيما قلت لكم شعلت له كان سخون بزاف في الفورنو 10 مينوت طابلي. وانتوما شوفوا سيلوفو كي تشوفوه برك خمر لكم شويه تنفخ، ديروا لو كوتو تاعكم الموس تاعكم تشكوه لداخل في الوسط ولا في لي كوتي، وشوفوا اذا جا ناشف يعني سي بون راه طاب. اذا جا شويه لاصقه فيه لاباط لو ميلونج هذاك لاصق فيه تسمى يعني مازال يزيد شويه. هاولي كيما راكم تشوفوا فيه. نولو دوكا بون هذاك راح لو فوق، دوك نولو الفونتي تاعنا كيفاش داير، كيفاش نخدموه بلوتو. هنا كيما راكم تشوفوا درت 2 كيسان تاع نوات كوكو ورحيتهم. لو نيسلي هذا خدمته معكم يا اخي شحال من مره. فوالا نجبدو لو ريسيبيون تاعنا نديرو لي دو فير بهنا. مي هنايا ما نكذبش عليكم، هنا يعني نهضر على حسب واش خدمت مع الاول. درت 2 كيسان مي انا ما كفاتنيش السنيوه ديالي حتى وين زدت كاس الثالث. دو توت لي فاصون حنكتبه لكم هنايا في هذه اللقطه، حندير لكم 3 كيسان تاع لا نوات كوكو. هنايا درت كاس تاع لو نيسلي مي زدت كاس واحد اخر، فرغت كامل البلا راني عندي. درت 2 كيسان يعني تسمى درت 3 كيسان نوات كوكو مرحيين بلس 2 كيسان معمرين تاع لو نيسلي. ولازم يجيكم هكذا، ما يجيكمش شاد روحو، باسكو كيما على بالكم لا نوات كوكو تشرب لا بصورب لو ليكيد، الوغ يعني تسمى لازم تجيكم هكذا دو بريفيرونس. فوالا هنا بعد ما طاب لو بسكوي ديالنا شربتو بكاس حليب، فرغت له كاس حليب. بون لو بسكوي يكون بيان سور سخون الحليب بارد، ولا لو كونترير لو بسكوي. شوف هدايا نكوبيها لي خاطش طوبسيون نقدر نسوبريمي على بالك. القطه طاحت وحده جبتوها ما جبدتهاش، ما قدرتش نحل الباب. هاي اون دوبل. السكتيه دوك حنبدا. هنايا نولو لا غاناش ديالنا. انا حبيتها تكون ماشي ثقيله، حبيتها تكون خفيفه، باسكو مع لا نوات كوكو هذيك لو نيسلي باش تزيد تشرب شويه من الشوكولا تجينا شغل معسله. الوغ واش درت ديرو انا بون كيما انا يعني درت باطه وحده تاع النيسلي، سمحولي نيسلي، درت باطه وحده تاع لا كريم فريش هذيك تاع البطوش فيها 35% تاع لا ماتيير غراس. زدت لها اون طابليت دو شوكولا امباسادور نوار، درتهم دوبتهم في الميكرووند و ايطاليتهم كيما راكم تشوفوا جات خفيفه. لازم تجيكم هكذا خفيفه دو بريفيرونس باش هاد لو ديسير ما يجيكمش ثقيل يلقهم. يعني على حسابي انايا كي درتو ديجا درتو في ميم في رمضانيتو بزاف بنين، ما نكتبش عليكم. نيطاليوه ندخلوه او فريغو باش يبرد، ومنها يزيد تاني يشرب شويه. هذيك لا نوات كوكو تزيد تشرب شويه من هاد لا غاناش. دايوغ ميم كي نقسم ابري تشوفوا بليك دخل شويه بالشوكولا هذاك زاد دخل شويه مع لو ميلونج تاع لا نوات كوكو اي لو نيسلي.
انا راني نيطالي فيها لا غاناش. من بعد رشيتها بلا كوكو من الفوق. هنايا كيما مرفا نقول لكم كل وحده دير كيما تحب لا ديكو، كل وحده لو غو تاعها. انايا حبيت نرشها بلا كوكو يعني بواش كان عندي. درت لها لو زيكزاك هذاك، كانت عندي ماكسون شوكولا نوار، ذوبتها في الميكرووند، درت لها هكذا زيكزاك، حاجه خفيفه برك، حاجه في السامبل. وكما راكم تشوفوا هنايا، كما راكم تشوفوا هنا جا شباب بريزونطابل اي بزاف بنين. بون فوالا، هذا هو نوترو ديسير ميزامي اللي درناه اونصومبل، ولا سيت ان فري ديليس. واذا عجبكم ما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا لي في القناه وتفعلوا الجرس وديروا كلمه تو باش يلحقوكم كامل مي فيديو. ديسي لا تهلاو في رواحتكم، على بروشين فيديو ان شاء الله باذن الله كنا ملحيين.